السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كي دايرين؟ بخير، راني عندكم لاباس. الان كنتواجدوا بدوار إيخوربة اللي تبارك الله زوينه وفيها العيون وفيها بزاف ديال الحوايج، فيها جبال، فيها بزاف ما يتشاف كما كتشوفوا اللي هي العذبه. تبارك الله بلاصه زوينه وكتستحق الزياره ديالها. تشتركوا في القناه وتبارطاجيو مع اصحابكم وديروا لايك. إذا كنت من المتابعين الجدد اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. شكرا لكم جزيل الشكر.